ماشي ضد التبرتيش، حنا كلنا باغيين نتبرتشوا. اي وحده غتهضري معاها غتقول لك انا باغا نتبرتش وما كرهتش نتبرتش، خاص اللي يبرتشني، ولكن دابا هادي واش من نيتها ولا من ريتها؟ وبلي القضية شبعانة تبرتيش. شنو هو التبرتيش الجويلي؟ احيانا اللي كان اللحية كدير فيها ما عارفش. تحل لك الفم الخوين، سولناك على التبرتيش، اش دانا لشي لحية؟ خلينا نشوفوا الفيديو باش نفهموا شنو كاين. المونتاج، طلق طلق الفيديو نشوفو. ماشي ضد التبرتيش، حنا كلنا باغيين نتبرتشوا. اي وحده غتهضري معاها غتقول لك انا باغا نتبرتش وما كرهتش نتبرتش، خاص اللي يبرتشني، ولكن ثاني الانسان يضرب ويقيس. ماشي هادشي اللي ولا دابا، دابا راه ولات مصيبة كحلة، مصيبة كحلة. انا كنعرف واحد السيد جارنا انا مجوج، هادشي كيدير كيشد l'acte ديالو هو ومرتو، كيزور ب blanco السمية ديال مرتو ويبرتشها في لوطيل على اساس مرتو. هذا خصو الحبس، ما عايقاش به الدولة الفاسد. حتى الدريات بيني وبينكم حتى نتوما وليتو ساهلات، كلمة جوج posage. تي الشاب المغربي كيعرف شي posage؟ posage خليه مع القور، خليه مع موالي كيعرفوا يبركوا ويساليو النقاش بنقاش. posage في المغرب كيسالي باغتصاب، سالينا الحفلة. اصلا انا شداني مع جد بو الكلب، يبدا يحل عليا في فمو كاس الماء ما يعطيهش لك، ولا عطاه لك يعطيك فيه ثاني دا يقلب بوك. هذا هو الشاب المغربي في جميع مقيماته وانواعه واشكاله، باش ما بغيتي شنو كاع غيهزك في العم. انا دابا الدريات كيضحكوني، كتخيل راسها وهي داخله معاه البرتوش غتخرج في عماريه، هاك ها العماريه، الا ما خرجتيش بشي قنبوله في كرشك ما تقولها لحد، ولا بشي شوهه. شتي المغاربة كيطيروا في التحمال، يديك مع الجوج تحملي مع الربعه. وين كرك وين كرك، كون يعترف بولادو، كون يقر. كل مغربي القليلة القليلة في الزناقي كتلقى عنده 10 12 ولد في كل زنقه. في الاخر يقول لك حقا الانسان يجمع راسو، الموت كاينه، فين بغيتي تديك الموت ما تعتقك. هذاك البوال، هذاك البوال حيد، بغيت لك فيه الجدري، قتلتونا بالبول. شي نهار غتريب هاد العمارة بالبول. حتى عييت وما شفتش في التبرتيشه الاخرى ديال واحد السيد عارف بينه وبين الله، ضامن الجنة من المبشرين بالجنة قال لك، وهو من طيور الجنة وكيتصنت غير الطيبة وداكشي كامل. وهو كيأذن في واحد الجامع، ما لقى فين يبرتش السيدة، برتشها عندو نيت في الجامع في الصومعه، كيطلع يأذن ويهبط سميتو. المهم الحباب، هاي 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 على فاطمة طلعتي بخبيز. اسكت خلينا نكملوا الفيديو، ما تبقاش تقاطعني. صافي اسمح لي. يلا الا فهمتي التبرتيش ولا شي حاجة شرح لي شنو كاين. قطع قطع داك الفيديو نشرح لك شنو كاين. المهم الحباب، كان هذا هو الفيديو ديالنا اليوم، تقاشعوا في فيديو جديد، تهلا.